عن عائلة الأيتام الأخرى، جزاكم الله خير. أي والله. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين. ليش وين البنطلونات هاي؟ يا رسول الله، يا أمير المؤمنين. هذا هم بنطلون كله جديد هذا يا إخواني، جزاكم الله خير. الله يرحم أمواتكم. الله، يلا هذا بنطلون هم كبير.